السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم 3 الشابيتر نيميرو 4 المادة ديال l'économie et organisation administrative des entreprises deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا les modalités de la croissance. Alors les modalités de la croissance هما الطرق اللي كدير بهم l'entreprise عملية ديال النمو ديالها، وهاد les modalités كاين جوج ديال الأنواع. كاين لي موداليتي جوريديك et لي موداليتي فينانسيير. نبداو على بركة الله باللي موداليتي جوريديك. Alors les modalités juridiques expriment la coopération et la partenariat entre les entreprises. Juridiquement, la croissance se traduit par l'achat des droits de propriété. Alors les modalités juridiques هما التعاون والشراكات اللي كيداروا ما بين les entreprises باش les deux انهم يحققوا la croissance. قانونيا لا كرواسونس يعني النمو باش كيدار بشراء ملكيه ديال اوتر انتربريز، وهاد الملكيه هادي شنو هي لي زاكسيون الاسهم ديال لي زونتربريز. الوغ سي موداليتي سون هاد لي موداليتي جوريديك كاينين 4. نبداو بالاولى ان شاء الله. prise de participation c'est l'achat de plus de 50% des actions d'une entreprise. يعني prise de participation هاد العمليه هادي هي lorsque l'entreprise achète plus de 50% des actions d'une entreprise. هي ملي الشركة كتشري أكثر من 50% من الأسهم ديال شي شركة واحدة أخرى. يعني prise de participation يعني كتولي هي اللي كتحكم تقريبا في جميع زمام الأمور ديال لوتر انتربريز، حيت ملي كتدخل شريك بأكثر من النص في واحد انتربريز كتولي انت اللي كتجيريها، انت اللي كتسيرها. دوزيام موداليتي عندنا فيزيون. Deux entreprises A et B réunissent leur bilan et disparaissent juridiquement pour donner naissance à une nouvelle société C. Alors, هاد العملية هادي ديال الفيزيون هي مثلا عندي deux entreprises A et B. شنو كيديروا؟ مثلا أنا entreprise B كنقلب على واحد الشريك ديالي entreprise B par exemple. شنو كيديروا هاد لي زونتربريز؟ كيجمعوا لي بيلون ديالهم. ملي كنهضر على البيلون كنهضر على الملكيه الكامله ديال لونتربريز، حيت كيف ما ديجا شفتو في البيلون اللي ديجا قرينا في لا كونطابيليتي جينيرال ديال بروميير اني. البيلون هو واحد الطابلو اللي كيمثل ليا الباتريمون ديال لونتربريز، يعني الملكيه ديال لونتربريز. الوغ هاد جوج ديال لي زونتربريز ا اي بي كيجمعوا الملكيات ديالهم بجوج باش يتشاركوا ويديروا انتربريز وحده سي. يعني هاد انتربريز او هاد انتربريز بي ما كيبقاوش في السوق. شنو كيتعطاو يعني كيعطيو لنا انتربريز سي. يعني بحال الا نقولوا جمعنا واحد زائد واحد عطاتنا جوج، هذيك واحد زائد واحد ما بقاتش ولكن رجعت ليا جوج. ثالث modalité عندنا l'absorption. C'est une opération par laquelle une entreprise A achète une entreprise B qui disparaît. يعني هنا انتربريز ا شنو كدير؟ كتشري انتربريز بي بكمالها وكتزيد لعندها. يعني ا كتبقى في المارشي وكتكبر، بي ما كتبقاش حيت بي هي اللي كتزاد على لونتربريز ا. يعني هذا هو الفرق ما بين لابسوربسيون والفيزيون. اخر موداليتي عندنا هي l'apport partiel d'actifs. Elle permet à une entreprise A d'échanger une partie de son patrimoine en contrepartie des actions d'une entreprise B. Aucune entreprise de ces deux ne disparaît. يعني هنا شنو كيدار في هاد لوبيراسيون هادي؟ اسم على مسمى apport partiel d'actifs. يعني مثلا انا انتربريز شنو كندير العمليه ديال لابور بارسيال داكتيف. شنو هي ابور هي جلب، يعني كنجيب معايا. بارسيال يعني اون بارتي داكتيف، يعني بحال الا انا انتربريز كنمشي لونتربريز بي كنجيب معايا واحد بارتي من لاكتيف ديالي، سوا دي زاكسيون سوا دي زيموبيليزاسيون سوا تريزوروري سوا نيمبورت كيل اكتيف. المهم كنجيب معايا واحد لاكتيف ابور بارسيال داكتيف. كنجيب معايا واحد اون بارتي داكتيف كنمشي لونتربريز بي كنعطي لها ديك بارتي داكتيف اللي عندي بالمقابل ديال الاسهم، يعني في لا سوسيتي بي. يعني كنولي مساهم في الشركه ديال بي بديك التبادل اللي قمنا به. ندوزو دابا نشوفو لي موداليتي فينانسيير. Les modalités financières, ce sont des opérations d'achat des actions des autres sociétés par l'intermédiation de la bourse.
يعني هنا les modalités financières هو lorsque l'entreprise achète des actions par l'intermédiation de la bourse. يعني كتشري entreprise أسهم عبر الوساطة ديال البورصة، بورصة القيم، لا بورس دي فالور. مثلا هنا في المغرب لا بورس دي فالور كاينة في كازابلانكا في الدار البيضاء. الوغ هنا باغ اكزومبل عندي 4 ديال لي زوبيراسيون اولا لي موداليتي اللي تقدر ان لونتربريز ديرهم في هاد لو سونس ديال لي موداليتي فينانسيير. اول اوبيراسيون عندنا غاماساج بورسيير. Une entreprise A achète régulièrement et discrètement sur la bourse les actions d'une entreprise B au cours normal de l'action. هنا هاد لو تيرم كور ما كيعنيش يعني في طور ولا شي يعني سينونيم اخر، مي هنا لو كور كيعني لو بري، حيت في لو جارغون دو لا بورس يعني في المصطلحات ديال البورصه ما كنقولوش لو بري مي كنقولوا لو كور. الوغ هنا لونتربريز ا كتشري لي زاكسيون دو لونتربريز بي اللي كتكون كوتي اون بورس، يعني حيت هاد لونتربريز بي مادام لونتربريز ا مشات لا بورس الا وهاد لونتربريز بي الاسهم ديالها معروضين في لا بورس. الوغ هنا لونتربريز ا شنو كدير؟ كتشري الاسهم ديال لونتربريز بي او كور نورمال دو لاكسيون، يعني بالثمن العادي ديال لاكسيون. مثلا الا كان ثمن السهم الواحد كيدار مثلا 200 درهم راه كتشريه ب 200 درهم للسهم، يعني ما كتشريش بشي تخفيض ولا بشي زياده في الثمن. بالنسبه للعمليه رقم جوج او لوبيراسيون رقم جوج عندنا لوفر بوبليك ديشانج لو بي او. Une entreprise A propose aux actionnaires de la société B d'échanger leurs actions contre ses actions ou des obligations, c'est-à-dire les actions de B données à l'entreprise A en échange d'actions de A. Tout simplement هاد l'opération هادي هي par exemple أنا entreprise A كنقترح على واحد الشركاء أولا المساهمين ديال لونتربريز بي اننا نديرو عمليه التبادل. مثلا انا غنعطيهم واحد الحصه من الاسهم ديالي مقابل انهم لا سوسيتي بي تعطيني حصه من الاسهم ديالها، باش انا كنكون مستفد من الخدمات اولا من الانتاج اللي كديرو لونتربريز بي، و بي كذلك كتستافد من ا. هذا المقابل هذا سواء كيكون اكسيون باغ اكسيون، مثلا انا كنعطي 200 سهم وهي غتعطيني المقابل ديال ديك 200 سهم من الاسهم ديالها على حسب الثمن اللي كيسواو، اولا تعطيني لي زوبليغاسيون. شنو الفرق ما بين لي زاكسيون و لي زوبليغاسيون؟ لي زاكسيون سو سون دي تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني اسهم ديال المشاركه. كيفاش اسهم مشاركه؟ يعني ملي كنقول اكسيون راه كنقول بلي هذاك السيد اللي كيشري لي زاكسيون كيكون مساهم في لونتربريز، يعني في الاخر ديال العام هذيك الريزولتا بينيفيسيير اللي كتحقق لونتربريز راه كياخد منها واحد لابار ديالو اللي كتسمى ديفيدوند. هذيك لابار اللي كياخدها راه على حسب عدد الاسهم اللي كيملك في ديك لونتربريز. يعني هنا هاد لي زاكسيون هادو عندهم دي ريفوني فاريابل، يعني المداخل ديالهم اللي كتدخل من هاد لي زاكسيون فاريابل، يعني متغيره على حسب الريزولتا. مثلا واحد الريزولتا ديال 100 مليون ماشي هي الريزولتا ديال 200 مليون، يعني كل ريزولتا كتاخد منها لابار ديالك. مي لي زوبليغاسيون هما سندات، لي زاكسيون اسهم، لي زوبليغاسيون سندات. هاد السندات هادو حتى هما نوع من انواع ديال الاسهم ولكن كيتسموا سندات. هاد لي زوبليغاسيون سو سون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون، يعني باغ اكزومبل نهار اللي كنشري لي زوبليغاسيون كيكون فيهم واحد ليشيونس. هذاك ليشيونس ملي كيجي يعني ليشيونس هو الاجل، ملي كيوصل ديك الاجل كيتباعوا هاد لي زوبليغاسيون، سواء تقدر تبيعهم قبل الوقت سواء تبيعهم في ديك ليشيونس كيكون واحد الاجل. يعني ملي كتشريهم كتكون عارف شحال غتربح فيهم. مثلا كل 100 درهم غتربح فيها مثلا 30 درهم. مثلا انت شريتي 1000 سهم، ديك 1000 غتضربها في 30، هذاك هو الربح ديالك. يعني انت ملي كتسالى ديك المده ديال الاجل راه يعني كتعرف شحال غتدخل ديال الارباح من هاد لي زوبليغاسيون. يعني هادو كيكون لي ريفوني ديالهم فيكس، المدخول ديالهم فيكس كوني ديجا باغ البيرسون اللي كيكونوا عنده هاد لي زوبليغاسيون. الوغ هنا هذه هي لو بي او، يعني هذا هو العمليه ديال لوفر بوبليك ديشانج.
هما دو زونتربريز كيتبادلوا الاسهم فيما بينهم. ندوزو لاوتر موداليتي واللي عندنا اوفر بوبليك داشا OPA. Une entreprise A propose publiquement aux actionnaires de la société B d'acheter ses actions à cours garanti, c'est-à-dire ce cours est supérieur au cours boursier, pendant une période limitée de 1 à 3 mois. C'est une technique plus rapide. Alors, l'offre publique d'achat, هو أن l'entreprise par exemple A كتقترح على لي زاكسيونير، على المساهمين ديال لا سوسيتي بي، انها تشري لي زاكسيون ديالهم بواحد لو كور غارونتي. كيفاش لو كور غارونتي؟ هو مثلا لي زاكسيون ديال لونتربريز بي كيسواو مثلا 230 درهم، انا كنجيو كنقول لها لديك لونتربريز بي اعطيني لي زاكسيون ديالك نعطيك 300 درهم، يعني ماشي 230 درهم. علاش؟ خصوصا هاد الموداليتي هذه كتستعمل غالبا لوغسك لونتربريز بي مثلا ما كتبغيش تبيع الاسهم ديالها. هنا كتبغي بحال الا تقنعها او تشجعها انها تبيع دوك لي زاكسيون، كتعطي لها واحد الثمن اللي هو محفز. يعني هاد التحفيز هذا ولا هاد البروموسيون هذه لونتربريز كتقدمها لونتربريز بي بوندون اون بيريود ليميتي محصوره ما بين شهر حتى ل 3 شهور. وهاد العمليه هذه هي واحد التقنيه اللي سريعه باش لونتربريز انها تحقق لا كروسونس، خصوصا الا لقات واحد لونتربريز اللي تقدر انها تشريها وتحقق بها لا كروسونس. اخر موداليتي عندنا l'offre publique de vente, l'OPV, permet à une entreprise de vendre une partie de son capital dans le but de trouver un acquéreur capable d'assurer une stratégie de développement. هنا l'offre publique de vente، l'entreprise كتقلب على واحد مساهم اللي غياخد واللي غيشري لي زاكسيون ديالها. علاش؟ باش يقدم لها الدعم الكافي ويأمن لها استراتيجية ديال النمو، وبالتالي لونتربريز تقدر انها تكون كابابل انها تواجه لي كونكورون ديالها، وبالتالي تحقق واحد لا كروسونس. حيت هنا لونتربريز مادام كتقلب على انها تبيع الاسهم ديالها لشي واحد اللي مقد انه يوصل الشركه لمرحله ديال النمو، الا وهي ما كتكونش كابابل انها تحقق هذاك النمو. الوغ كان معكم الاستاذ فتحي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هاد لا بارتي. على فيديو بروشان ان شاء الله.